اسمه غريب واللي ذاق بنتو يعرف قيمته، معمر ما تلف لك ما تدور، سكران طايح في الدروج يجي بق بق بالبنه. لهنا شوفوا لي الشكل ديالو راهو يشاهي لهنا، واللي يعرف حكايته يخلينا في les commentaires. Bien sûr la sauce عاقده الله الله، راح تكتشفوا السر كامل لهنا في الطاجين تاعنا اللي حنطيبوه على الشمعة ونمرقوا كالدمعه. اول حاجة نديرو morceau تاعنا تاع اللحم، ولا تقدروا ديروا الدجاج على حسب la quantité اللي عندكم. راح نزيدوا كمية تاعنا تاع الثوم، عندكم فلفل دريس يكون حلو لهنا، عندكم les épices خليكم اسفل الفيديو، الكمية تاعكم تاع الحمص وحبه طوماطيش تكون مسكرفجه. و bien sûr باش نعقدوا هذيك la sauce وتجينا حميمره الله الله، راح نزيدوا مغرفه طوماطيش من عند عمور ما تجيش كامل قرصة. و bien sûr لا حبيتو الحار تقدروا تزيدوا مغرفه صغيرة تاع الدرسه حارة تاع عمور، لهنا تجي الثاني تعطيها في البنه وتزيدوا لها في التمساك تاع الحار. ومن جهة واحدة اخرى تجيبوا الكفتة تاعكم ديروها نفس التوابل اللي درناها من الطاجين تاعنا، صفر البيضاء ومغرفه تاع الهريسه باش تجيكم هذاك ال viande hachée شوية مسك. راح تشكلوهم على شكل اصابع، تكملوا كامل la quantité راح تقلوهم. لهنا راني مرقت الطاجين تاعي باش هكا ما ينحرقش، و bien sûr باش ما يعطيكمش arrière-goût مر. بعد ما تقليو كامل la quantité تاعكم، تقليو الكمية تاعكم تاع الباذنجان على شكل افقي، من بعد تعاودوا ترجعوهم في الطاجين. وهكا وصفه اليوم خفيفة ظريفة surtout بنينه.